مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في هذا العدد الجديد من حصتكم الأسبوعية استوديو شباب. استوديو شباب كما عودناكم طرقوا لمواضيع تهمكم نتوما شبابنا، وموضوعنا تاع نهار اليوم راح نتكلموا على المرض الفيروسي اللي هو السيدا. طبعا واللي راح نناقشوه مع ضيوفنا الكرام ممثلي جمعية المسماة حق الوقاية، وهي الجمعية الوطنية للوقاية من السيدا. لياس جواد، مرحبا بك معنا. الله يسلمك، مرحبا بكم. ايضا امتير بوعلام وليد، مرحبا بك امتير، وانت ايضا عضو في هذه الجمعية من وهران. من وهران. وجواد جمعنا من الجزائر. العاصمة، مرحبا بكم. الله يسلمك. جواد ووليد. كما قلنا رحيم، السيدا هو مرض فيروسي يتسبب في نقص المناعة البشرية واللي يعرف باسم HIV. وأيضا يشل أيضا الخلايا المقاومة للأمراض الأخرى، ويسمى السيدا بالإيدز، يعني الاسم الثاني. هي الايدز ب l'anglais والسيدا بالفرنسي. سيدا فرنسي. هما c'est les initiales. Voilà, exactement. قبل ما نتكلموا على الجمعية ونشاطاتها والدور تاعها اللي راهو الدور الهام اللي راهو تقدموه للشباب تاعنا، نروحوا نتكلموا على العلامات تاع الاشخاص هادو المصابين بالهذا المرض. نبداو معك جواد، وشنو هي العلامات تاع الشخص المصاب بهذا الفيروس؟ علامات، d'accord. Bon, هي c'est les symptômes. كاين بزاف. Bon, اولا قبل ما نروحوا للعلامات نحكيو شوية على جمعيتنا. Bon, هي الجمعية في الاصل هي جمعية on peut dire وهرانيه، تسمى الاصل هي من وهران، ومن بعد هاد السنة تحصلنا على l'agrément national، donc ولات جمعية وطنية، وان شاء الله اخر السنة مع بداية السنة 2015 راح يكون عندنا مكتب هنا. وكي نقولوا مكتب نقولوا ثاني مركز التشخيص اللي هو CDV، CDV centre de dépistage volontaire. Donc كاين المكتب في وهران، وان شاء الله راح يكون مكتب ثاني في الجزائر. هذه فيما يخص الجمعية تاعنا حق الوقاية APCS Algérie. وكي نحكيو على bon، علاش قلت لك على الجمعية، انه احنا كي دخلنا on est des bénévoles. Donc قبل ما نروحوا للجمعية، bon، حنا l'équipe d'Alger كانوا ما عندناش معلومات كبيرة. Bon، كان عندنا معلومات على المرض، على السيدا، ال HIV، mais كي لحقنا درنا une formation تاع une semaine تعلمنا بزاف حاجات. Donc انا واش نقول، مادام حصة شبابية، donc كاين بزاف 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 الشباب اللي ما عندهمش معلومات كافيه. Bon، عندهم معلومات en général، mais ما عندهمش معلومات صحيحه 100%. ما عندهمش les détails. Les détails. على ذلك عندهم افكار سطحية. سطحية، يعني غير معمقة. Oui. نسقسوك وليد، كيف يمكن تشخيص هذا المرض الفيروسي؟ Bon، حنايا انا مادامني من وهران نمثل الشباب وهران. حنايا عندنا centre de dépistage volontaire، عندنا زوج، fixe وعندنا موبيل. و donc هذا ال fixe اللي نقدروا نجيبوا كاع الشباب اللي بغى يدير التشخيص وكاع، وعندنا des médecins formés على هادو الصوالح باش يديروهم. حاجة مليحة. Voilà، نكمل لك برك parce que باش نجاوبوا انا، pas de souci، باش نكملوا السؤال تاعك. السؤال exactement، parce que الجمعية راح نتكلموا عليها وكيفاش كانت الفكرة. نتكلموا برك دوكا على le sida en général باش نفهموا les jeunes تاعنا اللي ما عندهمش معلومات حول هذا. D'accord, parfait. Donc لازم الشباب، شوفوا en direct، لازم الشباب يعرفوا يديروا الفرق بين حامل الفيروس، حنا نقولوا PVVIH، personne vivante avec le VIH، يعني حامل الفيروس، وبين شخص مريض بالسيدا. كاين مرحلتين. كاين différence. كاين différence. Donc par exemple المرحلة الاولى انه شخص، وحنا نخدموا بزاف مع الشباب ومع كل، bon، surtout الجمعية تاعنا واش يميزها على الجمعيات الاخرى، ما نقولكش ما كاش جمعيات، كاين جمعيات في Alger، كاين في الشرق، في الغرب، mais جمعيتنا متخصصة نخدموا مع الفئات الهشه في المجتمع. Donc كاع الفئات، bon، من بعد نقولوا les détails، mais الفئات الهشه فيهم بزاف الشباب. Donc حنا خدمتنا نخدموا في le terrain. Donc عندنا, on peut dire, des questionnaires à remplir, نسقسيو les jeunes في le terrain, في الطريق ولا في la fac ولا واش يعرفوا على المرض والفيروس. Donc كاين مرحلة انه كي تجيك la contamination، يعني درت, on peut dire, علاقة غير محمية ولا رحت عند يكون عندك contact avec le sang, donc جاك الفيروس. واش الفرق بين الفيروس تاع ال HIV والامراض الاخرى ولا مرض السيدا؟ انه كي تكون حامل فيروس ما كاش اعراض. وعلاش ما كاش اعراض؟ Parce que الجسم تاعنا عنده l'immunité، يعني المناعه. المناعة هذه احنا toujours نشرحها لهم، même كي يكونوا نخدموا في ال terrain نشرحها لهم، نقول لهم عندك قصر وعندك الجنود والعدو راح يدخل. شفت les films تاع بكري؟ Donc يعني explication facile، الجنود تاعك هما المناعة والعدو هو الفيروس. Donc الفيروس حاب يدخل القصر ديالك وهذوك الجنود راهم يحميو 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 يحميو، mais à un certain moment كي راهم يحميو في القصر كاين اللي راهم يموتوا، donc ينقصوا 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 ينقصوا، اللي هي المناعه. نهار الجنود تاعك يولوا zéro، العدو يدخل، تما تولي مريض بالسيدا. هذيك la phase finale. هذه المرحلة تاع اللي قلنا جنود وعدو، المرحلة انك حامل فيروس ما كاش اعراض، ما كان حتى اعراض، ما يبانوا عليك والو. نقدر بالك انا حامل فيروس، bon, c'est pas mon cas, mais ما يبان عليا والو parce que تبان normal، بصحة جيده، en bonne mine et tout. احنا الدور تاعنا نديرو dépistage، تشخيص المبكر. Soit toujours نقول لهم كيما في ال cancer ولا في الامراض الاخرى، كي يكون تشخيص مبكر حنا باش n'éviter الناس. Bon, الناس الشباب يخافوا، يقول لك non، نخاف تجيني positif وكذا، mais au contraire حنا باش n'éviter انه الانسان الشاب، soit un homme ولا une femme ولا كاع الفئات، ماشي mais surtout الشباب، باش ما نلحقوش la phase finale تاع المرض، parce que كي تولي مناعة zéro ما كاش حل، تما راك sidéen، تدخل l'hôpital وتموت. Mais حنا كي نديرو dépistage ونلقاو اشخاص séropositifs، un séropositif ça veut dire حامل الفيروس، séronégatif ما عندوش الفيروس، يعني لاباس عليه. هدرت بزاف على بالي، mais برك باش نفهموا، séropositif يقدر على حسب، par exemple انا مناعتي وانت كل واحد مناعته كيفاش. بالك انا مناعتي قويه، نقدر نعيش بالفيروس pendant 10 ans, 15 ans بلا ما يبان عليا والو. كاين واحد اخر 5 ans بالك تبان عليه. حنا 5 ans et 15 ans. 5 ans et 10 ans et 15 ans، على حسب المناعه. على حسب المناعة تاع الجسم الانسان. Voilà، ما يبان عليك والو. Donc حنا كي نديرو dépistage صح، المصابين بهذا الفيروس entre 5 ans et 10 ans ما ما يبان والو، ما كاش اعراض. ما كاش اعراض. كذلك زيادة على الكلام تاع الصديق تاعي، حنا نعيطوا له مرض صامت، ما يبانش، يدخل شوف كي يجي يقعد يهرس في المناعة والجنود اللي هما كريات البيضاء. كريات البيضاء، بس الجهاز المناعه. Donc تسمى مرض خطير parce que par exemple نقولوا exemple زعما la grippe، ولا تشوفك ب la grippe، ما درناش ليا، يبان عليك كاين les symptômes، اعراض، mais الفيروس ما كاش. حنا le but كي نديرو dépistage ونلقاو شخص séropositif، الجمعية on le prend en charge باش يعطوا له دواء اللي très cher، c'est la trithérapie. Bon، ما ندخلوش في les détails médicaux et tout، mais en général تعيش séropositif، دوكا ال HIV نقدروا نقولوا مرض تعيش به، مرض مزمن، ما ولاش مرض قاتل. قاتل. Voilà, c'est ça. هذا les maladies chroniques. Chroniques, oui، تعيش بها عادي. اذا مشاهدينا، احنا الشباب تاع الجزائر تاعنا نحبوهم ونتمنى لهم دائما الصحه. باش نعرفوا اكثر عن هذا المرض وتفاصيل اكثر، نروحوا نشوفوا هذا الفيديو ونرجعوا. مشاهدينا، كما شفتوا معنا كان هذا الفيديو اللي وجده لنا دلال على هذا المرض. نروحوا الوليد. الوليد، ما هي الوسيلة باش تعرف انك مصاب بالمرض السيدا؟ باش نقولوا واحد راهو مصاب، خلاص راهو مصاب، ماشي راهو في مرحلة donc الوسيلة هي dépistage، هو الكشف المبكر، parce que حنا بالك حنا ما عندناش ثقافة على الكشف هذا، mais الكشف المبكر هو اللي يبين ويشوف الحاله. parce que على حنايا par exemple انا كي orienter زعما الشباب اللي نخدم معاهم، ن orienter هم، بالك تكون حاجة négative ولا حاجة positive، donc باش نوجدوا للشخص prise en charge علينا وكاع وندوه l'hôpital وهاك ولا حاجه. donc الكشف المبكر هو الوسيلة الوحيدة باش نعرفوا الشاب وين راه في اي état هكا. وهذا المرض خطير، يعني انتم كي كجمعية تعرفوا باللي واحد مصاب ولا ماشي مصاب كي ديروا له الكشف هذا؟ اكيد. ايه، كيفاش تكون الطريقة تاعكم باش تقولوا له، خاصة مرض واعر، يعني واحد مصاب بسيده ماشي سهل؟ احنا نعرفوا انه يجي من عده طرق، يعني كاين من عده طرق، بصح كيفاش تكون الطريقة تاعكم باش تقولوا له؟ باش نقولوا له، الطبيبة هي اللي تقول له، انا ما نقولوش، انا c'est seulement ن orienter ه. نقول له. donc voilà، نقول له. هضر عادي بلهجتك. معليش. احلى. seulement نقول له باللي كاين كشف منا، بعد كي يروح عند الطبيب c'est بينه بين طبيب، même pas ما نعرفش، parce que علاه le dépistage، le centre de dépistage تاعنا c'est anonyme، volontaire، gratuit et rapide، donc ما ندخلوش في les détails. حنايا تاعكم عندكم des psychologues معاكم؟ bien sûr. هذا الدور je pense الدور. donc حنا في الخدمة تاعنا sur terrain عندنا des cartes d'orientation، هادو des cartes d'orientation vers la psychologue ولا l'urologue ولا même médecin de CDV. donc prise كيما نقول لكم prise en charge كاع لينا. وحاجه المليحه في الجمعية تاعنا هي جمعية طبيه، ال professeur président تاعنا في ال domaine ولا les vice-présidents في ال domaine، امين العام في ال domaine، donc هما قدروا صحابهم نجموا نعاونوهم، وعاونا بزاف ناس الحمد لله، ومرحبا بكم. الله يسلمك، très bien. même ما ننساوش ثاني الجمعيات الاخرى ثاني راهي تنشط وراهي تحاول باش نوعوا هاد ان شاء الله. الشباب. نروحوا نشوفوا برك بعد تصريحات لبعض الجمعيات واخصائيين ثاني حول هذا المرض ونرجعوا. حالة سيدا يعني مرض 1541، حالة séropositif يعني حامل الفيروس بدون أعراض 7389. في ال3 أشهر الآخرين يعني جويليا، أوت وسبتمبر، 25 حالة جديدة مرض سيدا و141 حالة حامل الفيروس يعني le séropositif. شوفي، الإحصائيات الحالية الموجودة حتى اليومنا هذا، c'est-à-dire ماشي اليومنا هذا، 30 سبتمبر، سجلنا تقريبا 780 حاله مؤكدة ما بين séropositif وحامل الفيروس وسيدا مرضي، ولكن ما عندناش تاع 3 شهور الاخرين هذوما اكتوبر، نوفمبر، ديسمبر. وحنا كنا كل 3 شهور ثلاثي نسجل تقريبا 300 الى 400 حاله جديده. ها لما نجملوا هذا الاحصاء نلقاو عندنا تقريبا 1000 حاله d'ici منا لاخر السنه، يعني هذه المعادله. اذا مشاهدينا، رجعنا لكم وراكم دائما معنا في استوديو الشباب مع جواد ومع وليد اللي رحبوا بهم مرة ثانيه. شكرا. اذا في هاد دوكا راح نتوسعوا اكثر على الجمعيه، نحوسوا نفهموا كما يقول المواطن الجزائري. donc ممثلي الجمعية الوطنية حق الوقاية ضد السيدا، قبل ما نتكلموا على الجمعية راح نسقسوهم. voilà، راح نحكيو exactement. مع جواد. جواد. لا problème. باش ندير في حياتي؟ oui. d'accord. bon، اللي ما يعرفونيش، لياس جواد. bon، انا اولا j'ai fait les beaux-arts d'Alger، يعني فنان تشكيلي، je préfère نبدا بها. نرسم، ندير la peinture. Mes études درت تسويق تجاري. Sinon في الفن كان عندي مشاركة، كنت عارض ازياء، كان عندي مشاركة في السينما، ومعروف بزاف في الاشهار ثاني. هادو اللي درتهم. Sinon حاليا نشتغل في مجال ال communication، communication، voilà. الله يبارك. الله يسلمك، وعضو كذلك في الجمعيه، c'est ça ma fierté. هذه حاجه. C'est un plus. نروح الوليد. انا عندي شهادة licence علوم تسيير، تخصص ادارة اعمال، management. Plus كيما جواد نحبوا الفن وخدمنا بزاف، خدمت بزاف مع les boîtes و في وهران و voilà، وممثل الجمعيه، راني في 10 سنين في الجمعيه. بارك، تسمى من les anciens تاع 10 سنوات تقريبا، 10 سنوات en 2015، 10 سنوات، voilà. Très bien. احكيو لنا كيفاش بدات هذه الجمعيه، مادام كنت والد عندك 10، كيفاش كانت الفكرة باش كونتوا هذه الجمعيه؟ D'accord، هو المقر الرئيسي تاع الجمعية دروك راه في وهران، من بعد غادي يتوسع واللي غادي نحلو مع الزملاء تاعنا في الجزائر العاصمه. Donc هي فكرة تاع ال président الاستاذ تاج الدين عبد العزيز اللي نوجه له تحيه. نحيوه. هو صاحب الفكره، هو اللي اسس الجمعية اللي تاسست سنة 1998 وبدات الخدمة في ال terrain سنة 2006، بدات الخدمة في ال terrain اللي ولاو نستقبلوا الشباب اللي نفورموهم ويخرجوا في ال terrain باش يوصلوا ال message في la sensibilisation، la prévention. Exactement. وليد ولا نسقسو جواد؟ سقسينا وليد. جواد، كي خرجتوا مع الناس، خاصة الشعب الجزائري، يعني كاين الشعب الجزائري. ايه، كاين عديد الشباب تاعنا شغل تحب تسقسي في هذه المواضيع، شغل يخزر فيك، يقول لك وعلاش سقسيتني انا وعلاش ما سقسيتش واحد اخر؟ لقيتوا اقبال من الناس يعني؟ يعني من خلال الوحدة المتنقله اللي داروها في justement البريد المركزي. احنا الاسبوع الماضي بدينا احنا، bon، نقول لك بلي عندنا le premier CDV mobile، يعني centre de dépistage volontaire mobile. Mobile, c'est une petite camionnette متنقلة. Bon، هي ال première unité en Algérie اللي تحصلت عليها الجمعية في وهران، ودوكا راهي تجي العاصمه، اول مرة تجي. Donc la première fois مادام جات، قلنا مادام اليوم العالمي للسيدا 1er décembre، فما حبيناش نديرو غير une journée، درنا من 1er décembre حتى le 8 كنا في ساحة البريد المركزي. فيما يخص الاقبال، bon، احنا déjà كي تكون في الجمعية لازم déjà عندك le sens de communication، on est des jeunes، تكون sympathique، تكون هذيك l'empathie et tout، en plus voilà تكون ال domaine تاعك. Les techniques. Les techniques. Voilà، des techniques. Voilà، c'est ça، و en plus كي تكون راك تامن بالشيء راك ديرو وتحبو وعندك معلومات صحيحه parce que عطاهم لك des professionnels، انت راك l'expert. Donc les jeunes، الاقبال ما نقولكش كاع يقول لك oui، la plupart يقول لك non، نخاف كذا، mais حنا on essaie نشرحوا لهم. Mais الاقبال كان كاين اقبال، ما كناش نستناو يكون اقبال هكذاك. Même شوف عجايز، شيوخه، صغار، كبار، جاونا des enfants، des mineurs. Bon، on n'a pas le droit ناخذوا des mineurs، هذه باش نقولوا برك للناس، لازم يكون يعني فات سن الرشد. Mais كان اقبال كبير من كل الفئات، رجال، نساء، شيوخ، كاع الفئات، voilà. Donc كان اقبال مليح حتى les tests. Ce qui est bien، حنا عندنا ثاني عندنا le test rapide، parce que الناس ما على بالهمش، يقول لك نديرو dépistage، pour يقول لك les analyses و analyse، الجزائري كما قلت، الشعب الجزائري ما يحبش يستنى. Donc c'est un test rapide، instantané، c'est juste une petite goutte ياخذوها، كاين un produit يديرو، même pas 2 minutes، maximum 5 minutes يخرج le test. Il est efficace aussi. Par contre، اسمحي لي je parle beaucoup، mais parce que كاين الناس اللي ما على بالهمش، la plupart ما على بالهمش، والله je confirme. Le test، راحت لي الفكرة tellement هدرت بزاف. Le test rapide، bon، كيما قال زميلي، anonyme، سري، يعني même يكون résultat positif، ça reste entre le، on va pas dire le malade، ما نحبش نقول malade، حامل فيروس وال professeur. Et je voulais dire بلي كي يخرج positif، bon، كي يخرج négatif à 100%، mais كي يخرج positif، ما نقولكش un faux positif، mais كاين تحليلات اخرى اللي يروح لمعهد باستور وكذا، mais كاين الطبيب وال psychologue ياخذوا، حنا ما عندناش الحق انه نعرفوا، c'est vraiment anonyme. التشخيص الاولي تقوم به الجمعيه؟ طيب، déjà كي تدخل في CDV، soit CDV mobile ولا le CDV normal، يعني المكتب، c'est بين الشخص والطبيب. كي يخرج حنا ما على بالناش ال résultat. OK، سرية. voilà، سرية تامه. متابعه بين الطبيب ولا الشخص. سرية تامه. اللي مصاب. psychologue ولا. حنا كاميرا تاعنا تنقلت لوحده متنقله تاعكم وعدتنا بهاد الصور، نعاود نروحوا نشوفوا ونعاودوا. هذه حملة لكشف التوعية قامت بها جمعية حق الوقاية، اللي هي جمعية وطنية لمحاربة داء السيدا والأمراض المتنقلة عبر الجنس. هذه الحملة اخترنا في هذا اليوم العالمي لمحاربة داء السيدا أنها تكون في الجزائر العاصمة، بحيث أن الجمعية أصبحت جمعية وطنية منذ جانفي 2014. هذه الحملة استعملنا فيها الوحدة المتنقلة للكشف. هذه الوحدة اللي رانا فيها الآن هي أول وحدة للكشف السري لداء السيدا في الجزائر، هي الوحيدة من نوعها في الجزائر. الأهداف تاع هذه الحملة هي أولا تحسيس المواطن حول أهمية تحليل، كسر الطابوهات، باش نخليو الناس ما يخافوش من التحليل. التحليل الآن أصبح شيء سهل، عندنا le matériel، ها هو le matériel، c'est des tests rapides، en 2 minutes نعطوا la personne le résultat. وقع عندنا باش تلاقينا واحد الحالات اكتشفناها في الوحدة المتنقله ولا في مركز الكشف الثابت في ولاية وهران. هو في الحقيقة العامل الاساسي اللي راه يخلي هذا المرض يتفشى هما الطابوهات. الناس ما تتكلمش عن السيدا وما تتكلمش عن العلاقات الجنسية بصفة يعني سهلة. كاين دائما هذاك الجانب الثقافي والطابوهات اللي ما تخليناش نتكلموا عن داء السيدا. السيدا عندنا دائما un sujet tabou، ولكن les médias الان لاحظت باللي في هذه السنوات الاخيرة الصحافة ولا حتى الفنانين ولاو يدخلوا في هذا المجال. شفتي يمكن هذيك الحملة اللي درناها مع الفنانين الجزائريين si j'étais séropositif، وين فنانين عطاو الصورة تاعهم وكل فنان خلى un message pour les peuples يقول لهم ديروا le dépistage. من الناس تشوف باللي même une star، un chanteur، un comédien راه يقول لهم باللي انا درت تحليله وانت درتها ولا لا، هذا يخلي الناس تروح دير تحليله. وحنا في الحملة التحسيسيه دائما نركزوا على ان التحليل مجاني اولا، ثانيا سري، وثالثا طوعي. إذا كانت هذه الوحدة المتنقلة للكشف السري من هذه الجمعية اللي فيها جواد ووليد. وليد، من خلال هذه الوحدة اللي درتوها كيف شفتوا ثقافة الشعب الجزائري عن هذا المرض؟ شوف، كما قلت لك، الشعب الجزائري عنده فكرة على المرض، ما نقولوش بلي ما عندهش فكرة، بصح عنده فكرة سطحية. سما هنايا حنايا الدور تاعنا نمدو ال message، وداك اللي نمدو message كما نقولوا حنايا. اللي نوصلوا له message، donc ما عندهاش مين يجيب الافكار هذه. donc ونشكركم كذلك على استقبالنا في هذه الحصه. ثاني احنا ثاني من خلال الاعلام رانا نوصلوا ال message تاعنا malgré que الشباب رانا نوصلوا message تاعنا. عندهم افكار وتبارك تبارك الله عليهم، les Algérois الحمد لله يبغوا يسمعوا للناس و كانت لقيتوا تفاعل معكم؟ oui. تفاعل كبير oui. واقبال كثيف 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 والله. قلت لك حتى ما كفاوناش les bandelettes، ما كفاوش parce que جبنا عدد ماشي كبير، mais finalement ما كفاوناش tellement كان الاقبال كبير. حتى انتم المنطقة اللي خيرتوها يعني منطقة شابه، la Grande Poste. Justement، on a ciblé justement، مادام حكينا، اسمح لي. قلب العاصمه. قلب العاصمه، اكيد لازم نروحوا للقلب مش تقيس كاين نفسها. نشكروا السلطات وخاطيني السياسه، mais لازم نشكروه parce que باش جينا لتما وقعدنا اسبوع. نشكروا رئيس بلديه الجزائر الوسطى السيد بطاش اللي عطانا l'autorisation وسهل لنا الامور facilement. رحنا عنده، عطانا l'autorisation، قالنا مرحبا بكم و il était très content. نشكروه بزاف بزاف. احنا ثاني نشكروا رئيس بلديه الجزائر العاصمة مسيو بطاش. وليد، انا نشوفوا ديروا الكشف هذا، وشكون هو يدعم في هذه الجمعية؟ الدعم يجينا من الخارج. C'est tout. الدعم. دعم c'est حنا نقولهم les bailleurs de fonds، كاين من امريكا ومن فرنسا. Bon، حنا ce qui est bien نخدموا كاين منطقة ال MENAF، Middle East and North Africa، هذه نخدموا مع لبنان، تونس، المغرب، اخواننا واشقائنا، ونخدموا مع فرنسا وامريكا. Donc عندنا on est en contact مع كاع الجمعيات اللي ينشطوا في مجال السيدا. Donc نديروا لقاءات على طول العام. وحبيت نقول باللي احنا الجمعية تاعنا ماشي غير 1 décembre بعد خلاص، parce que الناس يعانيو في صمت pendant toute l'année. Donc حنا دائما عندنا مؤتمرات، لقاءات، نروحوا لوهران des fois، voilà، يجونا المغاربه، يجونا توانسه، نروحوا لبنان. Donc كاين toujours، on est toujours دائما في طريق البحث. تفتح وتوسع. Oui، toujours واش كاين جديد، واش والخبرات تاع اخواننا، واش عندنا احنا خبرات هنا، كي نروحوا نحكيو عليهم، هما كي يجيو la même chose. Donc كاين toujours تبادل الخبرات بين، voilà. يجيكم دعم ثم بهذا الدعم يكون الكشف مجاني من خلال الداعمين للجمعيه، يجيكم شاب جزائري يكون الكشف عليهم مجاني، حاجة مليحه. هو زعما واحد في خلال هذا المرض يحب يولي يتقدم، زعما يولي طبيب ولا، est-ce que انتم راكم في الجمعية تاعكم ممكن عندكم يعني مشاريع تولوا ديروا formation، تولوا ديروا هاد العفايس ولا مازال؟ يعني اللي يلتحق بكم كيفاش يدير باش يلتحق بكم؟ كاين شباب بزاف حبوا زعما oui، j'ai compris. هذه الجمعيه. Par exemple هنا في وهران عندنا بزاف des bénévoles اللي يبغوا يخدموا، c'est seulement نديروا لهم des formations، فورموهم ونخلوهم يروحوا لل terrain اللي يوصلوا ال message، même اطباء، ندخلوا اطباء. شحال مده ال formation هذه باش يولي؟ اسبوع. من 3 ايام حتى اسبوع. اسبوع. على حسب. بصح programme chargé. Oui، c'est ça. برنامج مكثف. ذكروهم برك، le Facebook تاعكم، les mails. APCS 31. الفيسبوك. www.facebook.com/APCS31 ولا seulement ولا عندها فيسبوك يدخل في la recherche. La page. Association de protection contre le sida. APCS. APCS. APCS Algérie. Très bien. وقريبا ان شاء الله يكون le site، يعني راح يولي عندنا nom de domaine، toujours فيما يخص السيدا. و ce qui est bien في le site يعني يقدروا الناس، c'est anonyme toujours، انه عندك اسئله، عندك حبيت تسال، parce que bon حكينا بزاف على ال HIV والسيدا، mais كاين aussi les IST، يعني les infections sexuellement transmissibles. Donc c'est ça، حنا généralement ما باش طابوهات et tout، mais هذه داخله في الثقافة الجنسيه. Donc لازم surtout الشباب، donc les IST avant ما يتلحق ال HIV، IST ثاني عنده مشكل، عنده حب يسقسي، voilà، يبعث لنا soit sur la page ولا sur le site، والاخصائيين يجاوبوا عليه. ولا كان كاين nécessité باش يجي عندنا ال bureau، donc عندنا وهران و Alger، مرحبا به. وعندنا مثلا دوكا بروفيسور رزيق فاتحة غير كيما التحقت بمستشفى القطار. اختنا الكبيرة راهي chef service، وان شاء الله elle essaye de changer beaucoup de choses parce que انسانه رائعه، ماشي parce que الكاميرا وكذا، وتخدم من قلبها وتحب هذا ال domaine، فهمت؟ donc ان شاء الله elle va faire beaucoup de choses pour المرضى تاع السيدا وحاملين الفيروس. ان شاء الله. c'est le plus important كي تكون تحب toujours تمد. oui، c'est صح. قبل جواد، كي bien sûr نشكرهم بزاف، كي كنت تعرف بنفسك ما قلتلناش باللي je chante. هذه ما باليش. من نشكي حالي يلي شغلتي بالي، نبات سهران ليالي نفكر فيك، لمن نشكي حالي يلي سكنتي بداني، نبات سهران ليالي نفكر فيك. نجوم الليل والقمر يحكوا ما بي، حتى قلبي راح يهدر ويحكي علي. لموني عليك وقالوا لي ننساك، كي ندير ننساك عقلي راح معاك. تيراريرا تيراريرا. الله الله، الله يبارك جواد، الله يبارك، ما شاء الله. الله يبارك، ما شاء الله. شكرا. احساس مرهف. شت روعه. والله. وليد، واش تحكي لنا على الحملة التضامنيه عن مرض السيدا اللي درتها نتايا؟ ايه، اللي كانت الحملة التضامنيه مع مرضى السيدا اللي درتها مع الفنانين، اللي كانت مع la fin تاع ماي، درت الانطلاقة تاعها في وهران، اللي درت des affiches اللي غادي نشوفوهم من بعد، و le thème تاع la campagne c'est promotion de dépistage، باللي الناس تجي دير dépistage، واللي كان العنوان تاعها le sida nous concerne tous، ودرتها تاني version دارجه، السيدا يهمنا كاع، واللي عاونوني فيها اشخاص من وهران، فوتوغراف كان سوري، وكذلك تاني اصدقائي كما امين الزوم وربيع وزين واسماعيل، كذلك هذا فنان. اللي كانت كاينه اتصالات مباشره. انا ما كانش عندي par exemple، ما كنتش في الفن، نعرفهم mais ما كنتش مع اتصال. اللي درت الناس اللي عاونوني، والحمد لله توفقت في هذه الحملة اللي الناس كاع وهران هضرت عليها pendant 6 mois، وحد الان تهضر عليها. وجا الياس جواد معايا وشاف الانطباعات تاع الناس. ونشكر كذلك parce que حليت une page فيسبوك على هذه الحملة اللي vraiment بكاوني ورسلوا لي les messages اللي راني نعاون فيهم، واللي راهم يجوا كذلك يجوا للجمعيه، ونحييهم كاع اللي داروا فيا ثقة كبيرة كبيرة كبيره، الحمد لله. وبالمناسبة انا ثاني نقول لهم بلي راني هنا نعاونكم، وان شاء الله ما نسمحش فيكم كاع ونكملوا المشوار. يعطيهم الصحة، يعطيك الصحة. كان عمل مشترك. حاجة شابة، العمل المشترك سوري سوري جزائري. كاع الجمعيات الجزائرية. ان شاء الله، ان شاء الله. تونس، جمعية الدول العربية. non juste. جواد، من جهتكم كانت؟ من جهتني، bon احنا généralement انا كي نهضر ما نحبش نقول انا وانا، اعوذ بالله من كلمة انا. ما كاش الانا اللي يدير وحده حاجه، ما يد وحده ما تصفقش. donc بالك واحد يمد فكره، mais pour réaliser الفكرة هذيك لازم يكون معك équipe، فهمتني؟ donc قبل par exemple ما يدير صديقي واخي وليد الحملة ديالو، حنا كنا درنا حمله العام اللي فات. bon العاصمة ça reste toujours، كي تجي العاصمة donc راح يكون عندها كيفاش نقولوا، يكون عندها منعرج. ماشي منعرج mais عندها plus صدى. صدى اكبر، voilà. حنا كنا درنا، bon كان زميلي واحد اخر معنا في الجمعية ما يحبش الاضواء، زكريا زموري مع احمد الزيتوني، لازم نذكره الممثل، داروا حمله si j'étais séropositif، وكانوا بزاف الفنانين. انت جيت معنا طبعا وغطيتي tout. donc بزاف فنانين من العاصمة معروفين، ناديه بن يوسف، رابح سعدان، ايمان نويل، كانوا بزاف بزاف، فريدة ايت قاسي. من كاع les domaines تاع sport، الصحافه، كذا، ils ont prêté leur image. même انا كنت معاهم، bon عاونتهم ومديت الصورة ديالي لهذه الحمله. CGT séropositif، يعني مثلا انا كون جيت حامل الفيروس، est-ce que كصحفي الناس يقعدوا يتبعوني؟ est-ce que كعارض ازياء، كي كنت عارض ازياء، est-ce que يقعدوا يعيطوا لي؟ est-ce que انا كي راني حامل فيروس نكون je ne sais pas sportif، اي مجال، est-ce que يقعد نفس الصدى والناس يحبوني ولا يقولوا اه هذاك خلينا منه؟ هذه هي الحملة CGT séropositif. حمله كانت مليحه، كاين في اليوتيوب les vidéos. كانت معنا ثاني سليمة سواكري اللي نحييها ونحبها بزاف. Voilà، كاين les vidéos، كاين la page aussi، donc تقدروا توروهم كذلك. ومن بعد جات الحملة تاع وليد تاع ال dépistage، voilà، يعني اللي شارك فيها. شاركوا فيها بزاف فنانين كذلك. فنان، ريم حقيقي، بختة، مصطفى، رضوان، كانوا بزاف. الشاب رضا، مجموعة كبيرة كبيره. هو كان beaucoup plus المنطقه. المنطقة الغربيه، وكذلك شملت كذلك الشباب، par exemple كيما groupe ديموكراتوز. كانوا بزاف، oui. كانوا بزاف، مجموعة كبيره. وكذلك في الوحدة المتنقله اللي درناها في قلب العاصمه، كان كاين معرض صغير على الصور. الصور. وإلا وريتو. plus وحده درنا معرض و un stand، درنا معرض صغير و عندنا petit chapiteau. فيه voilà، petit chapiteau. parce que المشاهير ولا الفنانين ولا الصحفيين، الشخصيات المعروفه، كي يدخلوا، quand ils prêtent leur image à une campagne، يتجلبوا الناس. انت كي تشوف فنانين ولا صحفيين معروفين تاتيريك هذيك la campagne، ونشكرهم بزاف اللي عاونونا في الحملة تاعنا ولا تاعو، وان شاء الله. نشكره. oui. ان شاء الله برامج كبيره. ماشي غير هذه، احنا on travaille pendant toute l'année، donc ان شاء الله مازال كاين حملات واحد اخرين راكم نعلمكم بهم كي يحق وقتهم. في الاجواء. ان شاء الله يا ربي. حنا نشكركم بزاف اللي كسرتوا هاد الطابوهات، و peut-être وهذا هو المانع اللي كان عندنا باش ثقافتنا ما تكونش واسعه، surtout على هاد les maladies وكامل. نشكركم بالبزاف، نتمنى لكم مزيد من النجاح يا ربي. كما قلتوا، فكرة من عند هذاك، فكرة من عند هذا، وان شاء الله نديروا اليد في اليد باش تلحق الرسالة لكل الشباب ان شاء الله. يقولوا مشوار الألف ميل يبدا بخطوه. يبدا بخطوه. والمشاريع الكبرى تبدا بفكره، donc il faut واحد يامن بوش راح يدير وربي يوفق. شوف ولا كي دير حاجة من قلبك وتامن بها، ربي يفتح لك البيبان، parce que كيما نقولوا personne n'est à l'abri، معناتها ما اي واحد يقدر تولي مصاب من الغدوه، ماشي انت، وليدك، خوك et tout. كنا معرضين. donc voilà، parce que قلت لك، bon بلا ما نعاودو نشرحو، mais voilà، donc مليح. نشكروا الياس جواد، نشكروا وليد. شكرا. انا غير message صغير، نحييكم ونتمنى، انا بغيت هذا ال domaine، وان شاء الله من القدام نزيد نوصل les messages. ان شاء الله. وراني هنايا، ونشكر كذلك اخير، شكرت بزاف ونزيد نشكر الاكيد l'équipe تاع l'APCS، parce que هما اللي عاونوني بزاف وبهم وليت professionnel، لاني نوصل ال message تاعي بهم على الاكيد. يعطيكم الصحة. مشاهدينا، وصلنا إلى نهاية الحلقة. نذكركم فقط بفيسبوك، la page تاعنا في فيسبوك، راسلونا، اعطونا مقترحات الحصص تاعنا. اللي عنده موهبة ويحب يكون متواجد معنا مرحبا به. فيسبوك تاعنا استوديو الشباب اللي يظهر قدامكم، راسلونا عليه. دلال، باش نختموا اليوم؟ نختموا باغنيه، مادامنا في هذا le sujet، تاع اغنية يا ناسنا اليد في اليد اللي مجموعة من الشباب، اللي هي تاني ضمت صوتها صوتنا كامل وقالت لا للسيدا. oui، اليد في اليد ان شاء الله. نقول الى اللقاء. شفناه اليوم الوين. زمان مشى وتوتر، ما بقات تشوف العين. ولا العقل راهو مقدر. وش عليهم مقدر، حكمناه الهم بالعين. حتى هاج علينا تسيطر. قالوا مرض الألفين. ودواء غير ربي نجبر. والقى واللوم عليه في محنة ما كان منصبر. في سوالي السري في الطيط وركاثة ما ينطع. لسان. نتسايل هذه الحير وريلاق حدا في ركا. يا ناسنا يا سماعين اليد في اليد والصاف انتين، يا ناسنا يا سماعين كنا خوا قوموا في الحين، يا ناسنا يا سماعين بصرنا لرب العالمين، يا ناسنا يا سماعين كنا واحد بكم حسين، يا ناسنا يا سماعين اليد في اليد والصاف انتين، يا ناسنا يا سماعين كنا خوا قوموا في الحين، يا ناسنا يا سماعين بصرنا لرب العالمين، يا ناسنا يا سماعين كنا واقفين اليوم في الحين. طول الحل بعيد شحال واحد كيفك فكر، هذا النور ماهوش جديد لازم نحضرو قبل ما يكتر. يا فلان غير حل العين ونجيب فعلك اخبر، وصايا من قلب كبير خير من دام تزيد لك الدار. واليوم رانا شدين اليد في اليد للهم واقفين، وإذا بقينا ساكتين شي ما يتغير في الحين. يا ناسنا يا سماعين اليد في اليد والصاف انتين، يا ناسنا يا سماعين كنا خوا قوموا في الحين، يا ناسنا يا سماعين بصرنا لرب العالمين، يا ناسنا يا سماعين كنا واحد بكم حسين، يا ناسنا يا سماعين اليد في اليد والصاف انتين، يا ناسنا يا سماعين كنا خوا قوموا في الحين، يا ناسنا يا سماعين بصرنا لرب العالمين، يا ناسنا يا سماعين كنا واقفين اليوم في الحين. يا ناسنا يا سماعين، يا يا ناسنا يا سماعين اليد في اليد والصاف انتين، يا ناسنا يا سماعين كنا خوا قوموا في الحين، يا ناسنا يا سماعين بصرنا لرب العالمين، يا ناسنا يا سماعين كنا واحد بكم حسين، يا ناسنا يا سماعين اليد في اليد والصاف انتين، يا ناسنا يا سماعين كنا خوا قوموا في الحين، يا ناسنا يا سماعين بصرنا لرب العالمين، يا ناسنا يا سماعين كنا واقفين اليوم في الحين.